قراءة في كتاب التحفة السنية بشرح المقدمة الآجرومية، تأليف محمد محي الدين عبد الحميد، يقرأه على مسامعكم محمد حمد السرطاسي. قال: باب الإعراب. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا. وأقول: الإعراب له معنيان، أحدهما لغوي والآخر اصطلاحي. أما معناه في اللغة فهو الإظهار والإبانة، تقول: أعربت عما في نفسي. وأما معناه في الاصطلاح فهو ما ذكره المؤلف بقوله: تغيير أواخر الكلم إلى آخره. والمقصود من تغيير أواخر الكلم تغيير أحوال أواخر الكلم، ولا يعقل أن يراد تغيير نفس الأواخر، فإن آخر الكلمة نفسه لا يتغير. وتغيير أحوال أواخر الكلمة عبارة عن تحولها من الرفع إلى النصب أو الجر حقيقة أو حكما، ويكون هذا التحول بسبب تغيير العوامل من عامل يقتضي الرفع على الفاعلية أو نحوها إلى آخر يقتضي النصب على المفعولية أو نحوها، وهلم جرى. مثلا: إذا قلت حضر محمد فمحمد مرفوع لأنه معمول لعامل يقتضي الرفع على الفاعلية، وهذا العامل هو حضر. فإن قلت رأيت محمدا تغير حال آخر محمد إلى النصب لتغيير العامل بعامل آخر يقتضي النصب وهو رأيت. فإذا قلت حظيت بمحمد تغير حال آخره إلى الجر لتغير العامل بعامل آخر يقتضي الجر وهو الباء. وإذا تأملت في هذه الأمثلة ظهر لك أن آخر الكلمة وهو الدال من محمد لم يتغير، وأن الذي تغير هو أحوال آخرها، فإنك تراه مرفوعا في المثال الأول، ومنصوبا في المثال الثاني، ومجرورا في المثال الثالث. وهذا التغيير من حالة الرفع إلى حالة النصب إلى حالة الجر هو الإعراب عند المؤلف ومن ذهب مذهبه. وهذه الحركات الثلاث التي هي الرفع والنصب والجر هي علامة وأمارة على الإعراب. ومثل الاسم في ذلك الفعل المضارع، فلو قلت يسافر إبراهيم فيسافر فعل مضارع مرفوع لتجرده من عامل يقتضي نصبه أو عامل يقتضي جزمه. فإذا قلت لن يسافر إبراهيم تغير حال يسافر من الرفع إلى النصب لتغير العامل بعامل آخر يقتضي نصبه وهو لن. فإذا قلت لم يسافر إبراهيم تغير حال يسافر من الرفع أو النصب إلى الجزم لتغير العامل بعامل آخر يقتضي جزمه وهو لم. واعلم أن هذا التغيير ينقسم إلى قسمين: لفظي وتقديري. فأما اللفظي فهو ما لا يمنع من النطق به مانع، كما رأيت في حركات الدال من محمد وحركات الراء من يسافر. وأما التقديري فهو ما يمنع من التلفظ به مانع من تعذر أو استثقال أو مناسبة، تقول يدعو الفتى والقاضي وغلامي، فتكون الضمة مقدرة على آخر الكلمة منع من ظهورها التعذر، أو الثقل، فيدعو مرفوع لتجرده من الناصب والجازم، والفتى مرفوع لكونه فاعلا، والقاضي وغلام مرفوعان لأنهما معطوفان على الفاعل المرفوع. ولكن الضمة لا تظهر في أواخر هذه الكلمات لتعذرها في الفتى وثقلها في يدعو وفي القاضي، ولأجل مناسبة ياء المتكلم في غلام، فتكون الضمة مقدرة على آخر الكلمة منع من ظهورها التعذر أو الثقل أو اشتغال المحل بحركة المناسبة. وتقول لن يرضى الفتى والقاضي وغلامي، وتقول إن الفتى وغلامي لفائزان، وتقول مررت بالفتى وغلامي والقاضي. فما كان آخره ألفا لازمة تقدر عليه جميع الحركات للتعذر.
ويسمى الاسم المنتهي بالألف مقصورا، مثل الفتى والعصا والحجى والرحى والرضا. وما كان آخره ياء لازمة تقدر عليه الضمة والكسرة للثقل. ويسمى الاسم المنتهي بالياء منقوصا، وتظهر عليه الفتحة لخفتها، نحو القاضي والداعي والغازي والساعي والآتي والرامي. وما كان مضافا إلى ياء المتكلم تقدر عليه الحركات كلها للمناسبة، نحو غلامي وكتابي وصديقي وابني وأستاذي. ويقابل الإعراب البناء، ويتضح كل واحد منهما تمام الاتضاح بسبب بيان الآخر. وقد ترك المؤلف بيان البناء، ونحن نبينه لك على الطريقة التي بينا بها الإعراب، فنقول: للبناء معنيان، أحدهما لغوي والآخر اصطلاحي. فأما معناه في اللغة فهو عبارة عن وضع شيء على شيء على جهة يراد بها الثبوت واللزوم. وأما معناه في الاصطلاح فهو لزوم آخر الكلمة حالة واحدة لغير عامل ولا اعتلال، وذلك كلزوم كم ومن السكون، وكلزوم هؤلاء وحذام وأمس الكسرة، وكلزوم منذ وحيث الضم، وكلزوم أين وكيف الفتحة. ومن هذا الإيضاح تعلم أن ألقاب البناء 4: السكون والكسر والضم والفتح. وبعد بيان كل هذه الأشياء لا تعصر عليك معرفة المعرب والمبني، فإن المعرب ما تغير حال آخره لفظا أو تقديرا بسبب تغير العوامل، والمبني ما لزم آخره حالة واحدة لغير عامل ولا اعتلال. أنواع الإعراب. قال: وأقسامه 4: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. وأقول: أنواع الإعراب التي تقع في الاسم والفعل جميعا 4: الأول الرفع، والثاني النصب، والثالث الخفض، والرابع الجزم. ولكل واحد من هذه الأنواع 4 معنى في اللغة ومعنى في اصطلاح النحاة. أما الرفع فهو في اللغة العلو والارتفاع، وهو في الاصطلاح تغيير مخصوص علامته الضمة وما ناب عنها. وستعرف قريبا ما ينوب عن الضمة في الفصل الآتي إن شاء الله. ويقع الرفع في كل من الاسم والفعل، نحو يقوم علي ويصدح البلبل. وأما النصب فهو في اللغة الاستواء والاستقامة، وهو في الاصطلاح تغيير مخصوص علامته الفتحة وما ناب عنها. ويقع النصب في كل من الاسم والفعل أيضا، نحو لن أحب الكسل. وأما الخفض فهو في اللغة التسفل، وهو في الاصطلاح تغيير مخصوص علامته الكسرة وما ناب عنها. ولا يكون الخفض إلا في الاسم، نحو تألمت من الكسول. وأما الجزم فهو في اللغة القطع، تغيير مخصوص علامته السكون وما ناب عنه. ولا يكون الجزم إلا في الفعل المضارع، نحو لم يفز متكاسل. فقد تبين لك أن أنواع الإعراب على 3 أقسام: قسم مشترك بين الأسماء والأفعال وهو الرفع والنصب، وقسم مختص بالأسماء وهو الخفض، وقسم مختص بالأفعال وهو الجزم. مواضع الضمة. قال: فأما الضمة فتكون علامة للرفع في 4 مواضع: الاسم المفرد، وجمع التكسير، وجمع المؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء. وأقول: تكون الضمة علامة على رفع الكلمة في 4 مواضع: الموضع الأول الاسم المفرد، والموضع الثاني جمع التكسير، والموضع الثالث جمع المؤنث السالم، والموضع الرابع الفعل المضارع الذي لم يتصل به ألف الاثنين ولا واو الجماعة
ولا ياء مخاطبة، ولا نون توكيد خفيفة أو ثقيلة، ولا نون نسوة. فأما الاسم المفرد فالمراد به هاهنا ما ليس مثنى ولا مجموعا ولا ملحقا بهما ولا من الأسماء الخمسة، سواء أكان المراد به مذكرا مثل محمد وعلي وحمزة، أم كان المراد به مؤنثا مثل فاطمة وعائشة وزينب، وسواء أكانت الضمة ظاهرة كما في نحو حضر محمد وسافرت فاطمة، أم كانت مقدرة نحو حضر الفتى والقاضي وأخي، ونحو تزوجت ليلى ونعمى، فإن محمد وكذا فاطمة مرفوعان، وعلامة رفعهما الضمة الظاهرة، والفتى ومثله ليلى ونعمى مرفوعات، وعلامة رفعهن ضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر، والقاضي مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل، وأخي مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم منع من ظهورها حركة المناسبة. وأما جمع التكسير فالمراد به ما دل على أكثر من اثنين أو اثنتين مع تغير في صيغة مفرده. وأنواع التغير الموجودة في جموع التكسير 6: تغير بالشكل ليس غيره، نحو أسد وأسد ونمر ونمر، فإن حروف المفرد والجمع في هذين المثالين متحدة، والاختلاف بين المفرد والجمع إنما هو في شكلها. وأنواع التغيير الموجودة في جموع التكسير 6: 1. تغيير بالشكل ليس غيره، نحو أسد وأسد ونمر ونمر، فإن حروف المفرد والجمع في هذين المثالين متحدة، والاختلاف بين المفرد والجمع إنما هو في شكلها. 2. تغيير بالنقص ليس غيره، نحو تهمة وتهم وتخمة وتخم، فأنت تجد الجمع قد نقص حرفا في هذه الكلمات وهو التاء، وباقي الحروف على حالها في المفرد. 3. تغيير بالزيادة ليس غيره، نحو صنو وصنوان، في مثل قوله تعالى صنوان وغير صنوان. 4. تغيير في الشكل مع النقص، نحو سرير وسرر وكتاب وكتب وأحمر وحمر وأبيض وبيض. 5. تغيير في الشكل مع الزيادة، نحو سبب وأسباب وبطل وأبطال وهند وهنود وسبع وسباع وذئب وذئاب وشجاع وشجعان. 6. تغيير في الشكل مع الزيادة والنقص جميعا، نحو كريم وكرماء ورغيف ورغفان وكاتب وكتاب وأمير وأمراء. وهذه الأنواع كلها تكون مرفوعة بالضمة، سواء أكان المراد من لفظ الجمع مذكرا نحو رجال وكتاب، أم كان المراد منه مؤنثا نحو هنود وزيانب، وسواء أكانت الضمة ظاهرة كما في هذه الأمثلة أم كانت مقدرة كما في نحو سكارى وجرحى، ونحو عذارى وحبالا. تقول قام الرجال والزيانب، فتجدهما مرفوعين بالضمة الظاهرة، وتقول حضر الجرحى والعذارى، فيكون كل من الجرحى والعذارى مرفوعا بضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. وأما جمع المؤنث السالم فهو ما دل على أكثر من اثنين بزيادة ألف وتاء في آخره، نحو زينبات وفاطمات وحمامات. تقول جاء الزينبات وسافر الفاطمات، فالزينبات والفاطمات مرفوعان وعلامة رفعهما الضمة الظاهرة، ولا يكون الضمة مقدرة في جمع المؤنث السالم إلا عند إضافته لياء المتكلم، نحو
هذه شجراتي وبقراتي. فإن كانت الألف غير زائدة بأن كانت موجودة في المفرد نحو القاضي والقضاة والداعي والدعاة لم يكن جمع مؤنثا سالما، بل هو حينئذ جمع تكسير. وكذلك لو كانت التاء ليست زائدة بأن كانت موجودة في المفرد نحو ميت وأموات وبيت وأبيات وصوت وأصوات، كان من جمع التكسير ولم يكن من جمع المؤنث السالم. وأما الفعل المضارع فنحو يضرب ويكتب، فكل من هذين الفعلين مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. وكذلك يدعو ويرجو، فكل منهما مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الواو منع من ظهورها الثقل. وكذلك يقضي ويرضي، فكل منهما مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الياء منع من ظهورها الثقل. وكذلك يرضى ويقوى، فكل منهما مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. وقولنا الذي لم يتصل به ألف اثنين أو واو جماعة أو ياء مخاطبة يخرج ما اتصل به واحد من هذه الأشياء الثلاثة. فما اتصل به ألف الاثنين نحو يكتبان وينصران، وما اتصل به واو الجماعة نحو يكتبون وينصرون، وما اتصل به ياء المخاطبة نحو تكتبين وتنصرين. ولا يرفع حينئذ بالضمة بل يرفع بثبوت النون، والألف أو الواو أو الياء فاعل، وسيأتي إيضاح ذلك. وقولنا ولا نون توكيد خفيفة أو ثقيلة يخرج الفعل المضارع الذي اتصل به إحدى النونين نحو قوله تعالى ليسجنن وليكون من الصاغرين، والفعل حينئذ مبني على الفتح. وقولنا ولا نون نسوة يخرج الفعل المضارع الذي اتصل به نون النسوة نحو قوله سبحانه وتعالى والوالدات يرضعن، والفعل حينئذ مبني على السكون. نيابة الواو عن الضمة. قال وأما الواو فتكون علامة للرفع في موضعين: في جمع المذكر السالم وفي الأسماء الخمسة، وهي أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. وأقول تكون الواو علامة رفع الكلمة في موضعين: الأول جمع المذكر السالم، والموضع الثاني الأسماء الخمسة. أما جمع المذكر السالم فهو اسم دل على أكثر من اثنين بزيادة في آخره، صالح للتجريد عن هذه الزيادة وعطف مثله عليه نحو فرح المخلفون، لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون، ولو كره المجرمون، إن يكن منكم 20 صابرون وآخرون اعترفوا بذنوبهم. فكل من المخلفون والراسخون والمؤمنون والمجرمون وصابرون وآخرون جمع مذكر سالم دال على أكثر من اثنين، وفيه زيادة في آخره وهي الواو والنون، وهو صالح للتجريد من هذه الزيادة. ألا ترى أنك تقول مخلف وراسخ ومؤمن ومجرم وصابر وآخر؟ وكل لفظ من ألفاظ الجموع الواقعة في هذه الآيات مرفوع، وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة. وهذه النون التي بعد الواو عوض عن التنوين في قولك مخلف وأخواته، وهو الاسم المفرد. وأما الأسماء الخمسة فهي هذه الألفاظ المحصورة التي عدها المؤلف، وهي أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال، وهي ترفع بالواو نيابة عن الضمة. تقول حضر أبوك وأخوك وحموك وفوك وذو مال. وكذا تقول هذا أبوك، وتقول أبوك رجل صالح. وقال الله تعالى وأبونا شيخ كبير، من حيث أمرهم أبوهم
وإنه لذو علم، إني أنا أخوك. فكل اسم منها في هذه الأمثلة مرفوع، وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة، وما بعدها من الضمير أو لفظ مال أو لفظ علم مضاف إليه. واعلم أن هذه الأسماء الخمسة لا تعرب هذا الإعراب إلا بشروط، وهذه الشروط منها ما يشترط في كلها، ومنها ما يشترط في بعضها. أما الشروط التي تشترط في جميعها فأربعة شروط: الأول أن تكون مفردة، والثاني أن تكون مكبرة، والثالث أن تكون مضافة، والرابع أن تكون إضافتها لغير ياء المتكلم. فخرج باشتراط الإفراد ما لو كانت مثناة أو مجموعة، جمع مذكر أو جمع تكسير، فإنها لو كانت مجموعة جمع تكسير أعربت بالحركات الظاهرة. تقول: الآباء يربون أبناءهم، وتقول: إخوانك يدك التي تبطش بها. وقال الله تعالى: آباؤكم وأبناؤكم إنما المؤمنون إخوة، فأصبحتم بنعمته إخوانا. ولو كانت مثناة أعربت إعراب المثنى بالألف رفعا وبالياء نصبا وجرا، وسيأتي بيانه قريبا. تقول: أبواك ربياك، وتقول: تأدب في حضرة أبويك. وقال الله تعالى: ورفع أبويه على العرش. فأصلحوا بين أخويكم. ولو كانت مجموعة جمع مذكر سالما رفعت بالواو على ما تقدم، ونصبت وجرت بالياء. تقول: هؤلاء أبون وأخون، وتقول: رأيت أبين وأخين. ولم يجمع بالواو والنون غير الأب والأخ، وكان القياس يقتضي ألا يجمع شيء منها هذا الجمع. وخرج باشتراط أن تكون مكبرة ما لو كانت مصغرة، فإنها حينئذ تعرب بالحركات الظاهرة. تقول: هذا أبي وأخي، وتقول: رأيت أبيا وأخيا، وتقول: مررت بأبي وأخي. وخرج باشتراط أن تكون مضافة ما لو كانت منقطعة عن الإضافة، فإنها حينئذ تعرب بالحركات الظاهرة أيضا. تقول: هذا أب، وتقول: رأيت أبا، وتقول: مررت بأب، وكذلك الباقي. وقال الله تعالى: وله أخ أو أخت، إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل، قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم، إن له أبا شيخا كبيرا. وخرج باشتراط أن تكون إضافتها لغير ياء المتكلم ما لو أضيفت إلى هذه الياء، فإنها حينئذ تعرب بحركات مقدرة على ما قبل ياء المتكلم، منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة المناسبة. تقول: حضر أبي وأخي، وتقول: احترمت أبي وأخي الأكبر، وتقول: أنا لا أتكلم في حضرة أبي وأخي الأكبر. وقال الله تعالى: إن هذا أخي، أنا يوسف وهذا أخي، فألقوه على وجه أبي. وأما الشروط التي تختص ببعضها دون بعض فمنها أن كلمة فوك لا تعرب هذا الإعراب إلا بشرط أن تخلو من الميم، فلو اتصلت بها الميم أعربت بالحركات الظاهرة. تقول: هذا فم حسن، وتقول: رأيت فما حسنا، وتقول: نظرت إلى فم حسن. وهذا شرط زائد في هذه الكلمة بخصوصها على الشروط الأربعة التي سبق ذكرها. ومنها أن كلمة ذو لا تعرب هذا الإعراب إلا بشرطين: الأول أن تكون بمعنى صاحب، والثاني أن تكون الذي تضاف إليه اسم جنس ظاهرا غير وصف. فإن لم تكن بمعنى صاحب بأن كانت موصولة فهي مبنية، ومثالها غير موصولة قول أبي الطيب المتنبي: وذو العقل يشقى في النعيم بعقله، وأخو الجهالة في الشقاوة ينعم. وهذان الشرطان زائدان في هذه الكلمة بخصوصها على الشروط الأربعة التي سبق ذكرها.
نيابة الألف عن الضمة. قال: وأما الألف فتكون علامة للرفع في تثنية الأسماء خاصة. وأقول: تكون الألف علامة على رفع الكلمة في موضع واحد، وهو الاسم المثنى، نحو حضر الصديقان، فالصديقان مثنى وهو مرفوع لأنه فاعل، وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة. والنون عوض عن التنوين في قولك صديق، وهو الاسم المفرد. والمثنى هو كل اسم دل على اثنين أو اثنتين بزيادة في آخره، أغنت هذه الزيادة عن العاطف والمعطوف، نحو أقبل العمران والهندان، فالعمران لفظ دل على اثنين، اسم كل واحد منهما عمر، بسبب وجود زيادة في آخره، وهذه الزيادة هي الألف والنون، وهي تغني عن الإتيان بواو العطف وتكرير الاسم، بحيث تقول حضر عمر وعمر، وكذلك الهندان، فهو لفظ دال على اثنتين كل واحدة منهما اسمها هند، وسبب دلالته على ذلك زيادة الألف والنون في المثال، ووجود الألف والنون يغنيك عن الإتيان بواو العطف وتكرير الاسم، بحيث تقول حضرت هند وهند. نيابة النون عن الضمة. قال: وأما النون فتكون علامة للرفع في الفعل المضارع إذا اتصل به ضمير تثنية أو ضمير جمع أو ضمير المؤنثة المخاطبة. وأقول: تكون النون علامة على أن الكلمة التي هي فيها مرفوعة في موضع واحد، وهو الفعل المضارع المسند إلى ألف الاثنين أو الاثنتين، أو المسند إلى واو الجماعة المذكور، أو المسند إلى ياء المؤنثة المخاطبة. أما المسند إلى ألف الاثنين فنحو الصديقان يسافران غدا، ونحو أنتما تسافران غدا، فقولنا يسافران وكذا تسافران فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناصب والجازم، وعلامة رفعه ثبوت النون، وألف الاثنين فاعل مبني على السكون في محل رفع. وقد رأيت أن الفعل المضارع المسند إلى ألف الاثنين قد يكون مبدوءا بالياء للدلالة على الغيبة كما في المثال الأول، وقد يكون مبدوءا بالتاء للدلالة على الخطاب كما في المثال الثاني. وأما المسند إلى ألف الاثنين فنحو الهندان تسافران غدا، ونحو أنتما يا هندان تسافران غدا، فتسافران في المثالين فعل مضارع مرفوع بثبوت النون، والألف فاعل مبني على السكون في محل رفع. ومنه تعلم أن الفعل المضارع المسند إلى ألف الاثنين لا يكون مبدوءا إلا بالتاء للدلالة على تأنيث الفاعل، سواء أكان غائبا كالمثال الأول أم كان حاضرا مخاطبا كالمثال الثاني. وأما المسند إلى واو الجماعة فنحو الرجال المخلصون هم الذين يقومون بواجبهم، ونحو أنتم يا قوم تقومون بواجبكم، فيقومون ومثله تقومون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون، وواو الجماعة فاعل مبني على السكون في محل رفع. ومنه تعلم أن الفعل المضارع المسند إلى هذه الواو قد يكون مبدوءا بالياء للدلالة على الغيبة كما في المثال الأول، وقد يكون مبدوءا بالتاء للدلالة على الخطاب كما في المثال الثاني. وأما المسند إلى ياء المؤنثة المخاطبة فنحو أنت يا هند تعرفين واجبك، فتعرفين فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون، وياء المؤنثة المخاطبة فاعل مبني على السكون في محل رفع. ولا يكون الفعل المسند إلى هذه الياء إلا مبدوءا بالتاء، وهي دالة على تأنيث الفاعل، فتلخص لك أن المسند إلى الألف يكون مبدوءا بالتاء أو الياء، والمسند إلى الواو يكون مبدوءا بالتاء أو الياء، والمسند إلى الياء لا يكون مبدوءا إلا بالتاء. ومثالها يقومان وتقومان، ويقومون وتقومون وتقومين،
وتسمى هذه الأمثلة الأفعال الخمسة. الفتحة ومواضعها. قال: فأما الفتحة فتكون علامة للنصب في 3 مواضع: في الاسم المفرد وجمع التكسير، والفعل المضارع إذا دخل عليه ناصب ولم يتصل بآخره شيء. وأقول: تكون الفتحة علامة على أن الكلمة منصوبة في 3 مواضع: الموضع الأول الاسم المفرد، والموضع الثاني جمع التكسير، والموضع الثالث الفعل المضارع إذا سبقه ناصب ولم يتصل بآخره ألف الاثنين أو واو جماعة أو ياء مخاطبة، ولا نون توكيد ولا نون نسوة. أما الاسم المفرد فقد سبق تعريفه، والفتحة تكون ظاهرة على آخره، في نحو لقيت عليا، ونحو قابلت هندا. فعليا وهندا اسمان مفردان، وهما منصوبان لأنهما مفعولان، وعلامة نصبهما الفتحة الظاهرة، والأول مذكر والثاني مؤنث. وقد تكون الفتحة مقدرة، نحو لقيت الفتى، ونحو حدثت ليلى. فالفتى وليلى اسمان مفردان منصوبان لكون كل منهما وقع مفعولا به، وعلامة نصبهما فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر، والأول مذكر والثاني مؤنث. وأما جمع التكسير فقد سبق تعريفه أيضا، والفتحة قد تكون ظاهرة على آخره، نحو صاحبت الرجال، ونحو رعيت الهنود. فالرجال والهنود جمع تكسير منصوبان لكونهما مفعولين، وعلامة نصبهما الفتحة الظاهرة، والأول مذكر والثاني مؤنث. وقد تكون الفتحة مقدرة، نحو قوله تعالى: وترى الناس سكارى، ونحو قوله تعالى: وأنكحوا الأيام. فسكارى والأيام جمع تكسير منصوبان لكونهما مفعولين، وعلامة نصبهما فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. وأما الفعل المضارع المذكور فنحو قوله تعالى: لن نبرح عليه عاكفين. فنبرح فعل مضارع منصوب بلن، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة، وقد تكون الفتحة مقدرة، نحو يسرني أن تسعى إلى المجد. فتسعى فعل مضارع منصوب بأن، وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها التعذر. فإن اتصل بآخر الفعل المضارع ألف الاثنين، نحو لن يضرب، أو واو جماعة نحو لن يضربوا، أو ياء مخاطبة نحو لن تضربي، لم يكن نصبه بالفتحة، فكل من تضرب وتضرب وتضربي منصوب بلن، وعلامة نصبه حذف النون، والألف أو الواو أو الياء فاعل مبني على السكون في محل رفع، وستعرف ذلك فيما يأتي. وإن اتصل بآخره نون توكيد ثقيلة نحو والله لن تذهبن، أو خفيفة نحو والله لن تذهبن، فهو مبني على الفتح في محل نصب. وإن اتصل بآخره نون النسوة نحو لن تدركنا المجد إلا بالعفاف، فهو حينئذ مبني على السكون في محل نصب. نيابة الألف عن الفتحة. قال: وأما الألف فتكون علامة للنصب في الأسماء الخمسة، نحو رأيت أباك وأخاك وما أشبه ذلك. وأقول: قد عرفت فيما سبق الأسماء الخمسة، وشرط إعرابها بالواو رفعا والألف نصبا والياء جرا. والآن نخبرك بأن العلامة الدالة على أن إحدى هذه الكلمات منصوبة وجود الألف في آخرها، نحو احترم أباك، وانصر أخاك، وزوري حماك، ونظف فاك، ولا تحترم ذا المال لماله. فكل من أباك وأخاك وحماك وفاك وذا المال في هذه الأمثلة ونحوها منصوب، لأنه وقع فيها مفعولا به، وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة، وكل منها مضاف، وما بعده مضاف، وما بعده من الكاف والمال مضاف إليه.
وليس للألف موضع تنوب فيه عن الفتحة سوى هذا الموضع. نيابة الكسرة عن الفتحة. قال: وأما الكسرة فتكون علامة للنصب في جمع المؤنث السالم. وأقول: قد عرفت فيما سبق جمع المؤنث السالم، والآن نخبرك أنه يمكنك أن تستدل على نصب هذا الجمع بوجود الكسرة في آخره، وذلك نحو قولك: إن الفتيات المهذبات يدركن المجد. فكل من الفتيات والمهذبات جمع مؤنث سالم، وهما منصوبان لكون الأول اسما لإن، ولكون الثاني نعتا للمنصوب، وعلامة نصبهما الكسرة نيابة عن الفتحة. وليس للكسرة موضع تنوب فيه عن الفتحة سوى هذا الموضع. نيابة الياء عن الفتحة. قال: وأما الياء فتكون علامة للنصب في التثنية والجمع. وأقول: قد عرفت المثنى فيما مضى، وكذلك قد عرفت جمع المذكر السالم، والآن نخبرك أنه يمكنك أن تعرف نصب الواحد منهما بوجود الياء في آخره. والفرق بينهما أن الياء في المثنى يكون ما قبلها مفتوحا وما بعدها مكسورا، والياء في جمع المذكر يكون ما قبلها مكسورا وما بعدها مفتوحا. فمثال المثنى: نظرت عصفورين فوق الشجرة. ونحو: اشترى أبي كتابين لي ولأخي. فكل من عصفورين وكتابين منصوب لكونه مفعولا به، وعلامة نصبه الياء، المفتوح ما قبلها، المكسور ما بعدها، لأنه مثنى، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. ومثال جمع المذكر السالم: إن المتقين ليكسبون رضا ربهم. ونحو: نصحت المجتهدين بالانكباب على المذاكرة. فكل من المتقين والمجتهدين منصوب لكونه مفعولا به، وعلامة نصبه الياء المكسور ما قبلها، المفتوح ما بعدها، لأنه جمع مذكر سالم، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. نيابة حذف النون عن الفتحة. قال: وأما حذف النون فيكون علامة للنصب في الأفعال الخمسة التي رفعها بثبات النون. وأقول: قد عرفت فيما سبق ما هي الأفعال الخمسة، والآن نخبرك أنه يمكنك أن تعرف نصب كل واحد منهما إذا وجدت النون التي تكون علامة الرفع محذوفة. ومثالها في حالة النصب قولك: يسرني أن تحفظوا دروسكم. ونحو: يؤلمني من الكسالى أن يهملوا في واجباتهم. فكل من تحفظوا ويهمل فعل مضارع منصوب بأن، وعلامة نصبه حذف النون، وواو الجماعة فاعل مبني على السكون في محل رفع. وكذلك المتصل بألف الاثنين، نحو: يسرني أن تنال رغباتكما. والمتصل بياء المخاطبة، نحو: يؤلمني أن تفرطي في واجبك. وقد عرفت كيف تعربهما. علامات الخفض. قال: وللخفض 3 علامات: الكسرة والياء والفتحة. وأقول: يمكنك أن تعرف أن الكلمة مخفوضة إذا وجدت فيها واحدا من 3 أشياء: الأول الكسرة، وهي الأصل في الخفض، والثاني الياء، والثالث الفتحة، وهما فرعان عن الكسرة. ولكل واحد من هذه الأشياء ال3 مواضع يكون فيها، وسنذكر ذلك تفصيلا فيما يلي. الكسرة ومواضعها. قال: الكسرة ومواضعها. قال: فأما الكسرة فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الاسم المفرد المنصرف، وجمع التكسير المنصرف، وجمع المؤنث السالم. وأقول: للكسرة 3 مواضع تكون في كل واحد منها علامة على أن الاسم مخفوض. الموضع الأول الاسم المفرد المنصرف، وقد عرفت معنى كونه مفردا. ومعنى كونه منصرفا أن الصرف يلحق آخره، والصرف هو التنوين، نحو: سعيت إلى محمد. ونحو: رضيت عن علي. نحو: سعيت إلى محمد، رضيت عن علي. ونحو: استفدت من معاشرة خالد. ونحو: أعجبني خلق بكر.
فكل من محمد وعلي مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة. وكل من خالد وبكر مخفوض لإضافة ما قبله إليه، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة أيضا. ومحمد وعلي وخالد وبكر أسماء مفردة، وهي منصرفة للحوق التنوين لها. والموضع الثاني جمع التكسير المنصرف، وقد عرفت مما سبق معنى جمع التكسير، وعرفت في الموضع الأول هنا معنى كونه منصرفا، وذلك نحو مررت برجال كرام، ونحو رضيت عن أصحاب لنا شجعان. فكل من رجال وأصحاب مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة. وكل من كرام وشجعان مخفوض لأنه نعت للمخفوض، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة أيضا. ورجال وأصحاب وكرام وشجعان جموع تكسير، وهي منصرفة للحوق التنوين لها. والموضع الثالث جمع المؤنث السالم، وقد عرفت مما سبق معنى جمع المؤنث السالم، وذلك نحو نظرت إلى فتيات مؤدبات، ونحو رضيت عن مسلمات قانتات. فكل من فتيات ومسلمات مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة. وكل من مؤدبات وقانتات مخفوض لأنه تابع للمخفوض، وعلامة خفضه الكسرة الظاهرة أيضا. وكل من فتيات ومسلمات ومؤدبات وقانتات جمع مؤنث سالم. نيابة الياء عن الكسرة. قال: وأما الياء فتكون علامة للخفض في 3 مواضع: في الأسماء ال5، وفي التثنية والجمع. وأقول: للياء 3 مواضع تكون في كل واحد منها دالة على خفض الاسم. الموضع الأول الأسماء ال5، وقد عرفتها وعرفت شروط إعرابها مما سبق، وذلك نحو سلم على أبيك صباح كل يوم، ونحو لا ترفع صوتك على صوت أخيك الأكبر، ونحو لا تكن محبا لذي المال إلا أن يكون مؤدبا. فكل من أبيك وأخيك وذي المال مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الياء. والكاف في الأولين ضمير المخاطب، وهي مضاف إليه مبني على الفتح في محل خفض. وكلمة المال في المثال الثالث مضاف إليه أيضا مجرور بالكسرة الظاهرة. الموضع الثاني المثنى، وذلك نحو انظر إلى الجنديين، ونحو سلم على الصديقين. فكل من الجنديين والصديقين مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الياء المفتوح ما قبلها المكسور ما بعدها. وكل من الجنديين والصديقين مثنى لأنه دال على 2. الموضع الثالث جمع المذكر السالم، نحو رضيت عن البكرين، ونحو نظرت إلى المسلمين الخاشعين. فكل من البكرين والمسلمين مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضه الياء المكسورة ما قبلها المفتوح ما بعدها. وكل منهما جمع مذكر سالم. نيابة الفتحة عن الكسرة. قال: وأما الفتحة فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف. وأقول: للفتحة موضع واحد تكون فيه علامة على خفض الاسم، وهو الاسم الذي لا ينصرف. ومعنى كونه لا ينصرف أنه لا يقبل الصرف، وهو التنوين. والاسم الذي لا ينصرف هو الذي أشبه الفعل في وجود علتين فرعيتين، إحداهما ترجع إلى اللفظ والأخرى ترجع إلى المعنى، أو وجد فيه علة واحدة تقوم مقام العلتين. والعلل التي توجد في الاسم وتدل على الفرعية وهي راجعة إلى المعنى 2 ليس غير: الأولى العلمية، والثانية الوصفية. ولا بد من وجود واحدة من هاتين العلتين في الاسم الممنوع من الصرف بسبب وجود علتين فيه. والعلل التي توجد في الاسم وتدل على الفرعية تكون راجعة إلى اللفظ 6 علل، وهي التأنيث بغير ألف، والعجمة، والتركيب وزيادة الألف والنون،
ووزن الفعل والعدل، ولا بد من وجود واحدة من هذه العلل مع العلمية فيه. وأما مع الوصفية فلا يوجد منها إلا واحدة من ثلاث، وهي زيادة الألف والنون، أو وزن الفعل، أو العدل. فمثال العلمية مع التأنيث بغير ألف: فاطمة وزينب وحمزة. ومثال العلمية مع العجمة: إدريس ويعقوب وإبراهيم. ومثال العلمية مع التركيب: معد يكرب وبعلبك وقاضي خان وبزرج مهر ورمى هرمز. ومثال العلمية مع زيادة الألف والنون: مروان وعثمان وغطفان وعفان وسحبان وسفيان وعمران وقحطان وعدنان. ومثال العلمية مع وزن الفعل: أحمد ويشكر ويزيد وتغلب وتدمر. ومثال العلمية مع العدل: عمر وزفر وقثم وهبل وزحل وجمح وقزح ومضر. ومثال الوصفية مع زيادة الألف والنون: ريان وشبعان ويقظان. ومثال الوصفية مع وزن الفعل: أكرم وأفضل وأجمل. ومثال الوصفية مع العدل: مثنى وثلاث ورباع وأخر. وأما العلتان اللتان تقوم كل واحدة منهما مقام العلتين فهما صيغة منتهى الجموع وألف التأنيث المقصورة أو الممدودة. أما صيغة منتهى الجموع فضباطها أن يكون الاسم جمع تكسير، وقد وقع بعد ألف تكسيره حرفان، نحو مساجد ومنابر وأفاضل وأماجد وأماثل وحوائض وطوامث، أو ثلاثة أحرف وسطها ساكن، نحو مفاتيح وعصافير وقناديل. وأما ألف التأنيث المقصورة فنحو حبلى وقصوى ودنيا ودعوى. وأما ألف التأنيث الممدودة فنحو حمراء ودعجاء وحسناء وبيضاء وكحلاء ونافقاء وأصدقاء وعلماء. فكل مما ذكرنا من هذه الأسماء وكذا ما أشبهها لا يجوز تنوينه، ويخفض بالفتحة نيابة عن الكسرة، نحو صلى الله على إبراهيم خليله، ونحو رضي الله عن عمر أمير المؤمنين. فكل من إبراهيم وعمر مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضهما الفتحة نيابة عن الكسرة، لأن كل واحد منهما اسم لا ينصرف، والمانع من صرف إبراهيم العلمية والعجمة، والمانع من صرف عمر العلمية والعدل، وقس على ذلك الباقي. ويشترط لخفض الاسم الذي لا ينصرف بالفتحة أن يكون خاليا من ال، وألا يضاف إلى اسم بعده، فإن اقترن بأل أو أضيف خفض بالكسرة، نحو قوله تعالى وأنتم عاكفون في المساجد، ونحو مررت بحسناء قريش. علامة الجزم: قال وللجزم علامتان: السكون والحذف. أقول يمكنك أن تحكم على الكلمة بأنها مجزومة إذا وجدت فيها واحدا من أمرين: الأول السكون وهو العلامة الأصلية للجزم، والثاني الحذف وهو العلامة الفرعية، ولكل واحدة من هاتين العلامتين مواضع سنذكرها. موضع السكون: قال فأما السكون فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع الصحيح الآخر. وأقول للسكون موضع واحد يكون فيه علامة على أن الكلمة مجزومة، وهذا الموضع هو الفعل المضارع الصحيح الآخر. ومعنى كونه صحيح الآخر أن آخره ليس حرفا من حروف العلة الثلاثة التي هي الألف والواو والياء. ومثال الفعل المضارع الصحيح الآخر: يلعب
وينجح ويسافر ويعد ويسأل. فإذا قلت لم يلعب علي ولم ينجح بليد ولم يسافر أخوك ولم يعد إبراهيم خالدا بشيء ولم يسأل بكر الأستاذ، فكل من هذه الأفعال مجزوم لسبق حرف الجزم الذي هو لم عليه، وعلامة جزمه السكون، وكل واحد من هذه الأفعال فعل مضارع صحيح الآخر. مواضع الحذف. قال: وأما الحذف فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع المعتل الآخر، وفي الأفعال الخمسة التي رفعها بثبات النون. وأقول: للحذف موضعان يكون في كل واحد منهما دليلا وعلامة على جزم الكلمة. الموضع الأول الفعل المضارع المعتل الآخر، ومعنى كونه معتل الآخر أن آخره حرف من حروف العلة الثلاثة التي هي الألف والواو والياء. فمثال الفعل المضارع الذي آخره ألف: يسعى ويرضى ويهوى وينأى ويشقى ويبقى. ومثال الفعل المضارع الذي آخره واو: يدعو ويرجو ويبلو ويسمو ويقسو وينبو. ومثال الفعل المضارع الذي آخره ياء: يعطي ويقضي ويستغشي ويحيي ويلوي ويهدي. فإذا قلت لم يسعى علي إلى المجد، فإن يسعى مجزوم لسبق حرف الجزم عليه، وعلامة جزمه حذف الألف، والفتحة قبلها دليل عليها، وهو فعل مضارع معتل الآخر. وإذا قلت لم يدع محمد إلا إلى الحق، فإن يدعو فعل مضارع مجزوم لسبق حرف الجزم عليه، وعلامة جزمه حذف الواو، والضمة قبلها دليل عليها. وإذا قلت لم يعط محمد إلا خالدا، فإن يعطي فعل مضارع مجزوم لسبق حرف الجزم عليه، وعلامة جزمه حذف الياء، والكسرة قبلها دليل عليها، وقس على ذلك أخواتها. الموضوع الثاني الأفعال الخمسة التي ترفع بثبوت النون، وقد سبق بيانها، ومثالها: يضربان وتضربان، ويضربون وتضربون وتضربين. تقول: لم يضربا ولم تضربا، ولم يضربوا ولم تضربوا، ولم تضربي. فكل واحد من هذه الأفعال فعل مضارع مجزوم لسبق حرف الجزم الذي هو لم عليه، وعلامة جزمه حذف النون، والألف أو الواو أو الياء فاعل مبني على السكون في محل رفع.